السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. أولئك المشعوذون الذين يقولون نحضر الأرواح. تحضير الأرواح، أرواح الموتى، كذب. خرافة تحضير الأرواح، طلسم تحضير الجن. فإذا الشياطين هي التي تتكلم. أرواح الموتى لا تحضر ولا تحضر. في جمعيات تحضير الأرواح معتكفة عند المزارات والقبور فتكلم الناس. واضح، الملائكة ما يفرطوا فيها، يعطوك إياها. يعلمون الناس السحر. أيوة. إنه يراكم هو وقبيل من حيث لا ترونهم. فتحضير الأرواح كذب. فهو الذي يتكلم الشيطان. إنما الروح انتقلت إلى الآخرة. يسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي. لا يستطيع أحد يرجعها إلا الله عز وجل إلى الدنيا. هل وصل بك الغباء إلى هذه الدرجة؟ شغل استحضار الأرواح عقول الكثير من الناس، وكتب عنها عدة مقالات بكل اللغات، وأنشئت عنها الكثير من المؤلفات، وتعمق فيها نفر غير قليل من الباحثين، واستغلها البعض للكسب المادي، وآخرهم الطبيبة المتعاقدة روزالين أورين. ادعت روزالين أورين أنها على اتصال دائم مع الأميرة الراحلة ديانا، والغريب أن بعضا من محبي الأميرة ديانا استقبلوا هذا النبأ بالحماس والقبول، حتى أخذوا يزوروا بيت روزالين طالبين منها إرسال رسائلهم إلى الأميرة الراحلة وتزويدهم بآخر أخبارها، ويدفعون بذلك 10 جنيهات استرلينية مقابل الرسالة. وكانت تعقد الاجتماعات مقابل مبلغ أكبر بكثير من كل فرد، وتصف لهم هيئتها وكيف أنها كانت ترتدي أحذيتها الذهبية وفساتينها الطويلة. هنالك من الناس من يزعم أن أرواح الموتى تعود للحياة بعد الموت، وبعض منهم عندما يموت لهم فرد من العائلة يعتقدون أنه يأتي بعد الموت ويكلمهم ويحكي لهم ما صار معه خلال خروجه من جسده، ويوصيهم ويحذرهم، فيأتيهم في تلك الصورة التي كانت لديه في الحياة، إلا أنه من صنع الشيطان الذي قد تمثل في صورته. دعوة قديمة لاستحضار الأرواح يؤكدها ما جاء في تراثنا القديم، مثل مؤلفات ألف ليلة وليلة التي تذكر أن هناك أرواحا تتصل بالأحياء. والعجيب أن بعض الأشخاص ما زالوا يصرون على إمكانية الاتصال بالأموات في قبورهم وأضرحتهم، ويدعي الكثير منهم أنهم رأوا العديد من الأشخاص الموتى. يقول الباحثون في هذا المذهب أن الحد الفاصل بين الأحياء والأموات ليس على ما يظنه الناس من الخطورة، فإن الموت ليس في حد ذاته إلا انتقال من حالة مادية جسدية إلى حالة مادية أخرى، لكنها أرق منه وألطف بكثير. يعتقد الكثير أن للروح جسما ماديا شفافا لطيفا ألطف كالضوء، ولذلك لا تسري عليه قوانين المادة أو الجاذبية. ويقولون أن الموتى بعد الموت مباشرة يكونون بين أيدينا وعن يميننا وشمالنا، ويبقون باختلاف درجتهم من الروحية. الروح بعد خروجها من الجسد يمكن مكالمتها، بل رؤيتها مجسمة بواسطة شخص يكون في استعداد لاستحضار الروح، فتنتبه الروح لاستعداده وتقترب منه وتكلم الناس بلغات يجهلها كل الحاضرون، وتتنبأ عن أمور للحاضرين من أقاربها وأصدقائها لا يدري أي أحد منها شيئا، بل تكتشف لهم أسرار العلم والفلسفة والرياضيات وما يجهله الكثير. قد تظهر الروح بجسم محسوس، بينما يكون الوسيط الروحي ملقى أمام الحاضرين مكشوفا على كرسيه،
ثم تظهر الروح مجسمة أولا بشكل سحابة منيرة، ثم تأخذ في التشكل شيئا فشيئا حتى تصير بصورة إنسان منير، ثم تتكاثف حتى تصير دما ولحما وعظما أمام أعينهم، فتقف أمامهم وتطوف حولهم بقدمها مرتفعة قليلا عن الأرض متمثلة في صورة بشر، ولكن شوهد أن جسمها يكون لينا وشفافا ويمكنك اختراقه. إكتوبلازما كلمة مركبة من جزئين في اللغة الإغريقية، الأول إكتو ويعني الخارجي، وبلازما تعني الشيء المتشكل، وهو مصطلح ابتدعه الوسيط الفيزيائي شارلز ريخت أول مرة للإشارة إلى أن المادة أو الطاقة الروحية، حيث زعم أن لهذه المادة صلة بتشكل الأرواح رغم أنها غير مثبتة علميا، وبأن أغلب صور الأرواح التي التقطها ويليام هوب اعتبرت عالميا مجرد خدع مقصودة، وأن الإكتوبلازما هي الجزء الخارجي من بروتوبلازم الخلية، وتختلط بمادة غازية أخرى تسمى الغاز البخوري الذي اكتشف في عالم الروحانيات. لم تكن النزعة الروحية موجودة في القرن الثامن عشر بالقدر الكبير، ولم تلقى التأييد والدعم، لكن في العقد السادس من القرن التاسع عشر، وعندما اقترب هذا القرن من نهايته، كانت قد توفرت كتلة لا يستهان بها من مؤيدي استحضار الأرواح، وكثرة الإصدارات الروحية التي كتبت بعدة لغات. قامت فلسفة استحضار الأرواح في سنة 1848 في هيدرسفيلد إحدى مقاطعات نيويورك. بعدها انتشر عالم استحضار الأرواح واكتسح الولايات المتحدة وإنجلترا في أواسط القرن التاسع عشر. نشر ويليام ستينتون موس، وهو قس متقاعد يحمل شهادة من جامعة أكسفورد، له كتاب اسمه تعاليم الأرواح، ألفه عام 1883، وهو كتاب أصبح بمثابة الإنجيل للحركة الروحية. وقد روي عنه أنه كان يرتفع في الهواء ويحرك الموائد الثقيلة بتقريب أصابعه فوقها، ويستحضر الأشياء من غرفة مغلقة كما لو كانت قد مرت خلال الجدران. وكانت الجلسات التي يقيمها تهب فيها النسمات المعبقة بروائح البخور الروحاني، وتسمع فيها نغمات موسيقية راقية تأتي من لا مكان، وتتحرك في الغرفة عواميد من الضوء الشفاف تتجسد فيها أرواح وأيادي ووجوه للموتى. يقول علماء الروح أن استحضار الأرواح ليس معناه إرغامها على الحضور، ولكن يتم استحضارها برغبتها الخالصة، ويتطلب ذلك إعداد العدة للاتصال بها عن طريق تهيئة حجرة التحضير لاستقبال الزائرين منهم والاتصال بهم، والذي لا يتم إلا عن طريقين: الأولى أن نرفع من درجة اهتزازنا لكي تنسجم مع اهتزاز عالم الروح، وهذا غير ميسور لأن أجسامنا تحول دونه. أما الثانية أن يخفض سكان عالم الروح درجة اهتزازهم بحيث تصبح في مستوى درجة اهتزازنا، فنراهم ونسمع أصواتهم ونحس بهم. نعم، هؤلاء تعاملوا مع الشياطين واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون في هذه الروح، محفوظة عندهم. أكثرهم ضحايا للخرافة، ضحايا للأوهام.
لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.